Hallo liebe Zuschauer und herzlich willkommen auf meinem Kanal. Ich freue mich sehr, euch heute hier zu haben. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا lesen اللي كيخلع على كل شيء lesen، حيت صراحة كاين فيه بزاف ديال الحوايج خصهم يتشرحوا ويتفهموا، وبزاف ديال ال tricks اللي خص الواحد يرد لهم البال. فنبداو على بركة الله. عندنا Zertifikat B1، واحد ال Modellsatz ديال ال ÖSD وال Goethe-Institut مع ال Universität ديال فرايبورغ. يعني هذا ال Modellsatz يعني مصوب من هاد Uni فرايبورغ، ÖSD und Goethe. يعني ديما كيجيو عندك ال ÖSD وال Goethe، يعني تقريبا نفس الامتحان، ماشي تقريبا، راه كيكون نفس الامتحان، نفس المنهجية ونفس الخدمه، هما اللي كيكونوا مبدلين على telc. اذا نركزوا على ال ÖSD وال Goethe حيت صراحة فيهم الخدمة وكيحتاجوا بزاف ديال الحوايج. على بركة الله اليوم غادي نشوفوا غير Teil Nummer 1. Okay، كيف ما العاده، معلومات على ال lesen فيها 65 Minuten، يعني 65 دقيقه. Das Modul lesen hat 5 Teile، فيه خمسة ديال les Teil. حنا غادي نشوفوا ان شاء الله واحد بواحد، ولكن اليوم غادي نركزوا غير على الاول ومن بعد نشوفوا les Teil الاخرين. Sie lesen mehrere Texte und lösen Aufgaben dazu. Sie können mit jeder Aufgabe beginnen، يعني يمكن لك تبدا باي Teil بغيتي. Für jede Aufgabe gibt es nur eine richtige Lösung، يعني كاين غير حل واحد لكل حاجه. قال لك vergessen Sie bitte nicht, Ihre Lösungen innerhalb der Prüfungszeit auf den Antwortbögen zu schreiben. يعني فاش تكون يعني خلال وانت كتوجد، هذه امور خصكم تردوا ليها البال وانت كتصوب الامتحان، يعني خلال Prüfungszeit في ال Antwortbogen، يعني ذاك الورقة اللي خصك تعمر فيها الاجوبة خصك تعمرها ديك الساعه. داك الشيء علاش كيزيدوكم داك 5 دقائق من فوق 60 دقيقه. Bitte schreiben Sie deutlich، يعني تكتب داك الشيء واضح، und verwenden Sie keinen Bleistift، وما تستعملوش قلم الرصاص. Hilfsmittel wie zum Beispiel Wörterbücher oder Mobiltelefone sind nicht erlaubt، يعني ما مسموحش بهم. Okay، شنو كيكون عندي في ال Teil Nummer 1؟ ديما في الجوتا ولا في ال ÖSD كيكون عندي Teil الاول كيكون عبارة عن bloc. Okay، كيكون عبارة عن bloc. هذا ال bloc كيكون فيها واحد السيد ولا واحد السيدة كيعاود على واحد الحاجة وقعت ليه، سواء مغامره، سفر، واحد الفلسفة كيفكر فيها، ديما كتكون في الماضي. Okay، اول حاجة نديرها في بالي هي هذا ديما كيهضر لي على الماضي، يعني خصني شنو نكون ضابط؟ خصني نكون ضابط ال Präteritum وال Perfekt وال Plusquamperfekt، يعني هادو ثلاثة الحوايج اساسيين باش يجيني هاد ال Teil ساهل بسيط: Perfekt، Plusquamperfekt وال Präteritum. Okay، فكيكون فيه richtig oder falsch، فيه 6 ديال النقاط، عليه 6 ديال النقاط، وال Arbeitszeit 10 Minuten، يعني 10 ديال الدقائق. اول حاجة نديرها في بالي انني نهبط نقرا الاسئلة هما الاولى. هذا ننساه انا، هذا ما كاينش. نقرا الاسئلة دغيا ونسطر على les mots clés ونرجع للنص ديالي. يعني هذه هي طريقه الخدمة اللي كننصح اي واحد يديرها، وهكا غادي تلقاو في الكتوبه، يعني من ال A1. مازال باقي كنعقل ان في الكتاب ديال ال Menschen ديال ال A1، واحد ال A1 ولا A2، واحد ال Text، يعني واحد التمرين ديال lesen في ال Arbeitsbuch، في كتاب التمارين، كانوا دايرين هذه القضيه. قال لك اول حاجة شطر على les mots clés، Schlüsselwörter، وعاد سير قرا ال Text باش هكا كيجيك ساهل. يعني من هنا حنا غادي ناخذوا افكار، غادي ناخذوا فكرة على اصلا النص على ايش كيدور، ذاك ال bloc على ايش كيهضر. فانا هنا غادي ناخذ افكار وغادي نمشي قاصد وموجد شنو كيتسناني. هذا الشيء كيخليني نتعامل بطريقة سهلة مع ال Text. ثاني حاجة كيوفر عليا الوقت اللي غادي نحتاجو في Teil ات اخرين اللي كيتطلبوا وقت بحال ال Anzeiger، هادشي دابا نشوفوه من بعد. المهم، اول حاجة قلنا كنهبطوا كنسطر على les mots clés ولا Schlüsselwörter. واخا، عندي الاول: Erst durch den Anruf bemerkte Susanne das Fehlen ihrer Brieftasche. وجملة واضحه، قال لك erst durch den Anruf، يعني في المكالمه، erst يعني بمجرد المكالمه، den Anruf bemerkte Susanne das Fehlen، يعني ضياع او لا ان ضاعت منها شي حاجه، ihrer Brieftasche. صافي، هادو des mots clés. عندي Susanne glaubte, die Brieftasche. Beim Bezahlen vergessen zu haben، يعني هذه بحال Perfekt، يعني انها نسات. Vergessen يعني beim Bezahlen، فاش تخلص نسات. شنو نسات؟ ال Brieftasche. Okay، der Finder، عندنا الفعل finden وعندنا هذا الاسم منه der Finder، هذاك اللي لقى. Hatte die Brieftasche ins Fundbüro gebracht. Okay، عندي der Finder، هذاك اللي، okay، نسطروا عليها كامله، هذاك اللي لقى ال Brieftasche. وعندي ال Fundbüro. ال Fundbüro هو واحد البلاصة اللي كيطيحوا، يعني خصني نكون عارف ال Wortschatz. ال Fundbüro هو البلاصه، يعني واحد المكتب ديال المفقودات، شي حاجة كانت تفقدات. عندي die Telefonnummer der Bank، هنا عندي ال Genitiv، مالو؟ رقم الهاتف ديال البنكه. War in der Brieftasche، واش كان في ال Brieftasche؟ يعني في ذاك البسطام اللي طاح. In Susannes Brieftasche fehlte nichts، يعني واش في هذا ال Brieftasche ديال سوزان واش ما كانت ناقصه حتى شي حاجه؟ Susanne konnte dem Finder persönlich für seine Ehrlichkeit danken. Okay, Ehrlichkeit او dem Finder او persönlich. صافي، هادو des mots-clés. دابا انا واخد فكرة على ال Text، واخد فكرة وعارف ان شي حاجة طاحت، ان داكشي عنده علاقة بالبنكه، كاين واحد السيد لقاها، يعني انا عندي فكرة على ال Text. Okay، عندي الاولى، نمشي انا نقرا ال Text ديالي. يعني اصلا هما حاطين هذاك الاسئلة مستفين، يعني كل يعني مثلا هنا عندنا هنا الاول، okay، عندنا السؤال الاول هذا كيكون déjà مكتوب هنايا مثلا في الفقرة الاولى. ما يمكنش انا نلقى السؤال الثاني مكتوب في الاول والاول مكتوب في الثاني، لا، داك الشيء غادي بالترتيب. Okay، erst durch den Anruf bemerkte Susanne das Fehlen ihrer Brieftasche. واش richtig ولا falsch؟ يعني واش بمجرد انها جاها اتصال، den Anruf، عرفات بلي انها فقدت شي حاجه. Bemerkt يعني لاحظات او لا عرفات انها فقدات، يعني ضياع، das Fehlen ihrer Brieftasche، ذاك البسطام ديالها. Okay، نمشي انا نقرا Donnerstag. هادشي بعد المرة ما كيكون عندي ما ندير به، نجي لهنا لل Text. Okay، نحاولوا نصغروه من الاحسن. Was mir heute passiert ist, das glaubt mir keiner. يعني داك الشيء اللي وقع لي، الا لاحظتوا عندنا ist passiert، يعني داك الشيء يعني في الماضي، داك الشيء اللي وقع لي، das glaubt mir keiner، يعني حتى واحد ما غادي يتيقني داك الشيء اللي وقع لي. Als ich zum Mittag nichts ahnend in der Küche beim Kochen stand، يعني وانا في الكوزينه، läutete mein Handy، صونا التليفون. Eine Frauenstimme erklärte mir، وضحت لي شكون هي Frauenstimme، واحد السيده. هاد ال Frauenstimme الترجمة ديالها هي بحال نقولوا واحد الصوت انثى، انثوي، ولا صوت ديال واحد المراة. المهم هادشي اللي دايرين في ال dictionnaire. Eine Frauenstimme erklärte mir، وضحت لي. Erklärt يعني ديما ال Präteritum ولا ال Perfekt ولا ال Plusquamperfekt، هادشي اللي كيكون في هاد ال Teil. Erklärte mir شنو؟ Dass meine Brieftasche in der Bankfiliale abgegeben worden war und ich sie dort abholen könnte. واخا، شنو عندي؟ Abgegeben worden war، شنو عندي هنا؟ عندي ال Passiv مع ال Plusquamperfekt. ردوا البال القواعد. عندي هنا abgegeben و worden و war، يعني عندي هنايا ال Passiv مع ال Plusquamperfekt. Okay، شنو معنى ديال هذه الجمله؟ ان البزطام ديالي، ال Brieftasche، في واحد الفرع في البنكه، ال Bankfiliale، مالو؟ Abgegeben worden war، يعني تعطى او لا تسلم، يعني هذاك كيف ما نقولوا ال Brieftasche ما عرفناش من شكون. هذا هو ال Passiv، يعني تعطات من طرف واحد الشخص لديك البنكه، لديك الفرع البنكي. Und ich sie dort abholen konnte، وانا بامكاني على انني نمشي نجيبها. Mir wurde ganz heiß, mir war noch gar nicht aufgefallen, dass sie fehlte. ما حسيتش وما عرفتش امتى انا مشات ليا، fehlte. Und ich hatte ja auch noch relativ viel Bargeld eingesteckt. البارجلد هما الكاش، هما النقود. يعني كانوا عندها بزاف تما. Schnell holte ich meine Handtasche hervor und suchte nach der Brieftasche. Es stimmte, auch nach längerem Kramen in der Tasche konnte ich sie nicht finden. فاش جبدت هي ديك ال Handtasche ديالها بالفعل لقات على انه ما كايناش ال Brieftasche ديالها. اذا رجعنا للسؤال، شنو قالوا لنا في السؤال؟ قال لك واش erst durch den Anruf bemerkte Susanne das Fehlen ihrer Brieftasche. فشنو غتكون عندي هنا؟ richtig ولا falsch؟ غتكون عندي richtig. اوكي، غادي تكون عندي richtig. علاش؟ لانها قالت باللي انا ما كنتش عارفه ومشات تقلب، يعني هي اصلا ما كانتش عارفه. فبالتالي في ديك المكالمه، في ذاك ال Anruf، يعني في ديك المكالمة عاد هي عرفت على انها ضاعت منها ال Brieftasche ديالها. اوكي، اذا richtig ماشي falsch. عندنا Susanne glaubte، die Brieftasche beim Bezahlen vergessen zu haben. اوكي، نرجعوا نقراو ال Text ونشوفوا شنو كيقول لنا هذا الشيء. واش انها كتعتقد على انها نسات ال Brieftasche فاش جات تدفع في ال Supermarkt beim Bezahlen، يعني في الدفع. نرجع انا لل Text ونكمل القراية ديالي. Es stimmt finden. Mein Geld war tatsächlich verschwunden. يعني بصح الفلوس ديالي اختفوا. Ich machte mich also auf den Weg zur Bank und überlegte، يعني وهي غادية في الطريق بدات كتخمم، wo ich meine Brieftasche liegen gelassen hatte، فين انا حطيت ال Brieftasche، فين نسيتها. sicherlich يعني مؤكدا او بالمؤكد، im Supermarkt an der Kasse، يعني في ال Supermarkt an der Kasse. اوكي، يعني فاش جات تخلص. اوكي، فاش جات تخلص هي قالت على انني نكون تما نسيت ال Brieftasche ديالي. فالسؤال عندي هنا Susanne glaubte، die Brieftasche beim Bezahlen vergessen zu haben، حتى هو richtig. السؤال الثالث، der Finder hatte die Brieftasche ins Fundbüro gebracht. حنا غادي نشوفوا واش هذاك اللي لقاها داها لل Fundbüro ولا لا. نرجع لل Text. اوكي، super. Jedenfalls، على اي حال، kam ich bei der Bank an، وصلت للبنكه، und war schon gespannt darauf zu erfahren، يعني كنت متشوقة بزاف على انني نعرف، wo meine Brieftasche gefunden worden war und natürlich ob etwas fehlte. يعني كنت باغي نعرف wo، شنو عندي هنا؟ غادي دير لي Nebensatz، gefunden worden war، يعني هنا عندنا ال Passiv Plusquamperfekt في ال Nebensatz. ركزوا على القواعد. wo meine Brieftasche gefunden worden war und natürlich ob etwas fehlte، و طبيعة الحال بغيت نعرف حتى واش شي حاجة كانت ناقصه. Die Bankangestellte teilte mir mit، يعني خبرتني ذاك الموظفه، dass ein junger Mann die Brieftasche abgegeben hatte. ها حنا عرفنا واحد ال junger Mann die Brieftasche abgegeben hatte. اوكي، er hatte sie auf dem Parkplatz vor dem Supermarkt gefunden، يعني لقاها في ال Parkplatz، يعني في ال Parking ديال ال Supermarkt gefunden، und wollte، وبغى، sie eigentlich ins Fundbüro bringen. اوكي، تا في السؤال عندي Fundbüro وعندي bringen، حيت gebracht هي الفعل bringen في ال Perfekt. ولكن واش ندير richtig؟ لا، نزيد نكمل القرايه. هكا كيمشيو راه غير les pièges كيكونوا هنا. انت كتشوفها نفس الحاجة كتقول اه صافي. اوكي، ins Fundbüro bringen، wie man es in so einem Fall eben macht، يعني كيف ما كيدير اي واحد فكر على انه يمشي يديرها في المكتب ديال المفقودات. Der Weg dorthin war für ihn zu weit und so suchte er nach einer anderen Möglichkeit. اذا نرد البال شنو وقع. قال لك هو كان باغي على انه يديها للمكتب ديال المفقودات، ولكن der Weg dorthin، الطريق لتما، war für ihn zu weit، كانت بعيدة بالنسبة ليه، und so suchte er nach einer anderen Möglichkeit، وقلب على واحد الامكانية اخرى باش انه mir die Brieftasche zurückzugeben، يعني باش انه يرجع ليا ال Brieftasche ديالي. Das muss man sich einmal vorstellen. Er war so clever، يعني كان ذكي بزاف، dass er auf der Bankomatkarte nach meinem Und dem Namen meiner Banksucht، يعني من ديك البطاقة ديالها، ديك ال carte guichet كنقولوها حنايا، هما ال Bankomatkarte. قلب على السمية ديالها، nach السمية والسميه ديال البنك. Die Bank würde ja die Kontaktdaten zu meinem Namen haben und könnte mich so anrufen. يعني شنو؟ ما داهاش لل Fundbüro كيف ما قالوا لنا، بل على انه شاف السمية ديالها والسميه ديال البنكه وداها للبنكه ديالها. اوكي، اذا اوكي، نزيدو نكملو نقراو باش نزيدو نتاكدوا. حنا عارفين ان السؤال هو يعني داكشي اللي قالوا لنا هو falsch. Namen er fuhr يعني in die nächste Filiale meiner Bank. اوكي، شنو دار؟ قال لك مشى عندنا fahren ولات ليا fuhr. شحال من واحد يقول لك شنو هي هاد fuhr؟ وراها غير fahren في ال Präteritum. Donc ركزوا على ال Präteritum في ال Teil. Er fuhr in die nächste Filiale meiner Bank und dank der Computervernetzung der Filialen konnte meine Telefonnummer schnell herausgefunden werden. يعني دغيا لقاو نمره التليفون ديالي او داكشي. يعني مشى للبنكه ما مشاش ال Fundbüro. Falsch. Okay, falsch. Die Telefonnummer der Bank war in der Brieftasche. واش حتى التليفون، يعني نمرة التليفون ديال البنكة كانت في ال Brieftasche؟ فإلى رجعنا من بعد السؤال، ich fuhr in die nächste Filiale meiner Bank und dank der Computervernetzung der Filialen konnte meine Telefonnummer schnell herausgefunden werden. يعني ال Telefonnummer ما كانش في ال Brieftasche. اوكي، ما كانش في ال Brieftasche. هما شنو قالوا لنا هنا؟ Die Telefonnummer der Bank. حنا دابا كنهضروا على ال Telefonnummer ديال البنكه war in der Brieftasche. لا، بطبيعة الحال ما كانش، حيت كان في ذاك البطاقة اللي كانت في ال Brieftasche. فهذا falsch. اوكي، عندنا in Susannes Brieftasche fehlte nichts. واش ما فقدت حتى شي حاجه؟ نرجعوا نشوفوا. اوكي، da stand ich nun mit meiner Brieftasche، ها انا عندي دابا ال Brieftasche، die mir beim Verlassen des Supermarkts aus der Handtasche gerutscht sein muss، اللي غتكون بطبيعة الحال طاحت لي في ال Supermarkt. Zum Glück، يعني من حسن الحظ، war alles noch da، ich bin so froh. يعني كل شيء مازال في بلاصتو، alles noch da. اذا فهنا عندي richtig، يعني ما مشات ليها حتى شي حاجة من ال Brieftasche. عندي 6، Susanne konnte dem Finder persönlich für seine Ehrlichkeit danken. غنشوفوا واش richtig ولا falsch، يعني واش استطاعت على انها تشكره شخصيا. ف nun weiß ich leider gar nicht، للاسف دابا ما عرفاش، wie ich dem ehrlichen Finder danken kann، يعني ما عرفاش كيفاش ندير نشكرو. Vielleicht liest er ja diesen Blog-Eintrag oder es liest ihn jemand، ربما يكون كيقرا هذه ولا شي واحد يكون كيقراها اللي غادي يقولها له، dem er die Geschichte erzählt hat. Vielen vielen Dank lieber Finder، شكرا عزيزي Finder. فغادي يكون عندنا falsch. علاش؟ حيت ما قدراتش على انها تشكرو شخصيا. فكان هذا هو ال Teil ديالنا، نركزوا فيه على ال Präteritum، نركزوا فيه على ال Plusquamperfekt وال Perfekt مع ال Passiv. هادو ضروريين جدا باش هاد ال Teil يجيني ساهل. كيف ما قلت لكم، طريقه الخدمه، نجي نخدم نعرف ال Schlüsselwort، يعني الكلمات المفتاحيه اللي عندي في ال Text، نسطر عليهم، les mots clés نسطر عليهم، عاد نمشي نقرا ال Text باش يجيني ساهل ونوفر بزاف د الوقت. كان هذا هو ال Teil ديالنا الاول. من بعد ان شاء الله نشوفوا ال Teil 2، 3، 4 und 5، وان شاء الله الله يوفقكم.